هو أنا عشان آخد موبايل يُعتمد عليه بحاجته كاملة في العلبة وبراند قوي وخدمات ما بعد البيع، لازم أروح أشتري أوبو؟ يعني من الآخر كده أسيب أي موبايل وأروح أشتري الأوبو A6 Pro واستحمل فكرة إن هو بمعالج مش أحسن حاجة، واستحمل فكرة إن هو سعره عالي عشان خاطر أوبو هو البراند الكبير اللي بييجي بحاجته كاملة في العلبة واللي بيدّيني خدمات ما بعد البيع محترمة؟ كل حاجة هتعرفها خلال الفيديو ده، وهتشوف الحقيقة اللي أنت نِفْسك مش عايز تشوفها. فعلى طول انزل كده صلّي على النبي، أمّا دلوقتي بقى خلّينا نخش في تفاصيل الفيديو. أهلًا وسهلًا بيكم، أنا محمد ودي قناة إمكي ريفيوز، وخلال الفيديو ده هتشوف مقارنة بين الOppo A6 Pro وموبايل من نفس المجموعة، مجموعة الBabyK، شركة برضه ليها خدمات ما بعد البيع حلوة، وبتدّي لك شبكات وبتدّي لك كل حاجة، هو بالضبط نسخة طبق الأصل من الOppo، ولكن شركة كانت يومًا ما طالعة من شركة Oppo نفسها، هي شركة Realme، وباتكلم هنا عن الRealme 15 ال5G. هل أنا مضطر إني أستحمل عجرفة أوبو وسعرها العالي وأجيب الA6 Pro، والّا الRealme 15 يعتبر قيمة أعلى مقابل السعر؟ مين فيهم اللي أنا أروح أشتريه؟ خلّيني أقول لك، بس الأول لازم تعرف إن الأوبو A6 Pro نسخة 8256 5G سعره 17,000 جنيه، أمّا بالنسبة للRealme 15 ال5G 12,256 وسعره دلوقتي لمّا الهدايا ما عادتش معاه بقى حوالي 18,500، وممكن تلاقيه أقل من كده كمان. وخلّينا بقى مبدئيًا واحدة واحدة كده نبدأ بنقطة التصميم. Oppo A6 Pro تصميمه كويس، شيك، عليه رسمة في الضهر لو أنت عايز تجيب اللون اللي هو المفرقع أوي ده اللي أنا شايفه من وجهة نظري بناتي، لو أنت عايز اللون الكحلي الأهدى شوية فهتاخد ضهر سادة ما فيهوش أي حاجة. شكل الكاميرات كويسة، واللي عاجبني إن بروز الكاميرات مش عالي، يعني الموبايل ده من الموبايلات اللي ما لهاش بروز كاميرات كبير. وزن الموبايل كويس، خفيف ما فيش أي مشكلة، السمك برضه كويس في حدود ال8 مللي، والأهم إن الموبايل ده معاه شهادة عسكرية ومعاه IP68 وIP69، فكموبايل اعتمادي هو اعتمادي، والأهم إن أنت ما عندكش مثلًا ضهر إن الإزاز ممكن الموبايل يقع منك يتكسر، لأ ده موبايل اعتمادي في المقام الأول. أما بالنسبة للRealme 15 فهو برضه موبايل اعتمادي، بييجي بضهر من البلاستيك، فريم زيه من البلاستيك. تصميم الRealme عاجبني أكتر بصراحة، شكل كاميرات الRealme ممتاز أكتر، وعاجبني تصميم Realme وهيئة Realme أكتر من Oppo، وكمان Realme عندك ring light موجود حوالين الكاميرا في الضهر بيضيء معاك وتقدر تخصصه زي ما أنت عايز. برضه الموبايل وزنه مش تقيل، وفي نفس الوقت سمكه أرفع كمان 7.7 مللي. الاتنين موبايلات محترمة solid في الإيد، ما فيش واحد منهم من الآخر هيزعلك، ولكن أنا باميل لRealme أكتر، وخصوصًا إن Realme برضه مقاوم للصدمات ومعاه IP68 وIP69. فنقطة التصميم ده ذوقيات، اختار اللي يعجبك، الاتنين قريبين من بعض بشكل كبير. وافتكر خلال الفيديو إن الفرق ما بين الموبايلين تقريبًا 1000 أو 1500. شاشة الأوبو A6 Pro شاشة AMOLED حلوة، ميّالة أكتر للي بيحب الشاشات الصغيرة، الشاشة هنا مسطحة 6.57 إنش، اللي بيحب الشاشات الصغيرة هيحبها. شاشة هنا Full HD Plus 120 هرتز، بتيجي كمان بحواف قليلة، دي حاجة كويسة، ولكن آخرها في السطوع 1400 نيتس في البيك، وكمان الشاشة عليها طبقة حماية، فدي حاجة محترمة. هي شاشة كويسة من الآخر، ولكنها مش الشاشة الأفضل هنا. Realme بقى 15 ال5G بيقدم شاشة أبعد بكتير أوي عن الأوبو، AMOLED مسطحة برضه ولكنها أكبر شوية للي بيحب الشاشات الكبيرة، 6.77 إنش، حواف من أصغر ما يكون برضه زيه زي الأوبو، ولكن Realme بيتفوق إنه بيقدم 144 هرتز Full HD Plus، وكمان الشاشة دي بتوصل في البيك ل 4500 نتس، وتحت الشمس في حدود ال 1600 نتس، فهي أسطع بشوية حلوين عن الشاشة الموجودة في الأوبو، وألوانها بالنسبة لي أحلى، وكمان ال 144 هرتز حاجات كتير بتفرق لصالح شاشة الRealme. بس العيب الوحيد عند Realme إن الشاشة ما عليهاش طبقة حماية معلنة، لكن أوبو عليه طبقة حماية، بس أنا ما عنديش مشكلة، هاجيب screen protector واستغنى عن شاشة الأوبو A6 Pro لأنها مش الأفضل. في حاجة زي Realme تتفوق بصراحة كسطوع كريفريش ريت في حتة تانية خالص. ونيجي بقى عند نقطة الأداء، ومن أول نقطة الأداء المعالج للأسف اللي مش عبقري خالص الموجود في الأوبو A6 Pro بيظلمه في حاجات كتيرة جاية. أوبو A6 Pro بيجي بمعالج شغال Dimensity 6300 6 نانومتر، المعالج ده متواضع مقبول، قريب على الورق جدا من الجي 200 او الجي 100 او الجي 99، سواء كان اداء يومي او اداء العاب، مش بعيد ومش فارق خالص عن المعالجات دي. النسخه اللي هنا 8256 دي ب 17,000 جنيه، عندك انك تركب شريحتين او شريحه وكارت ميموري، بيطلع من العلبه عليه اندرويد 15 والكلر او اس 15، ولكن سنين الدعم
ما حدش اتكلم عنها وما جابوش سيرتها، ودايما بحس ان الشركات الصينيه بتتهرب من فكره سنين الدعم. الاداء كويس، انت لو بتتكلم في الاداء اليومي الموبايل ده يمشيك مفيش اي مشكله، اداؤه فايق وحلو، وكل موبايلات اوبو عامه حتى لو فيها معالجات ضعيفه بتبقى كويسه، ولكن الكارثه هنا هو اداء الالعاب. المعالج ده يعتبر معالج ضعيف، ما تقدرش تعتمد عليه، اخرك 60 فريم في تجربه الالعاب، و60 فريم مش 60 فريم كده سلسين ومستقرين والكلام ده. مش معنى ان اقول لك ان الموبايل ده بيلعب 60 فريم انك تجري ورا الكلمه دي، لا، ممكن يلعب 60 فريم ولكن 60 فريم مهزوزين، اي مثلا سخونيه ولا اي حاجه ينط هوبا ل 40 45 50 فريم. فالمعالج ده مش معالج يعتمد عليه بالشكل الكافي. لو انت ما عندكش مشكله مع اوبو وعايز معالج كويس وانت استخدامك اداء يومي اكتر، مش هيضايقك. ولكن لما تيجي تبص بقى للريلمي 15 ساعتها هتتضايق، لان الريلمي 15 بيجي بمعالج اقوى بشويه حلوين، معالج دايمنستي 7300 بلس 12256، ذاكره تخزينيه سريعه يو اف اس 3.1. هنا للاسف الريلمي 15 شريحتين بس، مفيش تركيب كارت ميموري. اوبو كان بيدي لك ممكن بس هتتنازل عن شريحه منهم. ريلمي برضه بيجي باندرويد 15 من العلبه بتاعته، وعليه الواجهه بتاعته ريلمي يو اي 6.0، وبرضه ريلمي شغال كويس ومفيش اي مشكله خالص في اي حاجه، سواء كان اداء يومي شغال بسلاسه زبده اكتر بكتير من الاوبو اي 6 برو، وفي نفس الوقت هو في اداء الالعاب احسن من اوبو بمراحل. الموبايل ده بيوصل ل 90 فريم معاك، وحتى لما بيسخن بينزل اقل حاجه بسيطه، ينزل لحاجه و70 80 فريم، بعيد خالص عن الاوبو في الاداء. الاداء في حته ثانيه في ريلمي عن اوبو، وبرده سن الدعم مفيش فيها كلام كتير. فلو انت عايز اداء مستقر اكتر، اداء يليق على الفلوس اللي انت تدفعها، لا، رايي ريلمي 15 هيكون احسن، وده في حاله ان انت خلاص انت عايز حاجه من مجموعه البي بي كي، اللي هي المجموعه اللي معروف عنها خدمات ما بعد البيع والاكسسوارات والكلام ده كله. وعارف ضعف المعالج الموجود في الاوبو بيعمل ايه كمان؟ بيودينا للنقطه اللي بعد كده، اللي هي تجربه الكاميرات. اوبو هنا بيجي بكاميرا اساسيه 50 ميجا بكسل، مفيش كاميرا الترا وايد، انت عندك كاميرا للعزل وعندك كاميرا اماميه 16 ميجا بكسل. الكاميرات متواضعه، وده مش عشان السنسورات اللي فيها مثلا وحشه، المعالج نفسه هو اللي معالجته مش احسن حاجه، لانه معالج اقتصادي مش معالج فئه متوسطه، ده معالج ما يرتقيش ابدا للفئه المتوسطه، فالمعالجه فيه مش حلوه. لو كانت اوبو استخدمت معالج اقوى شويه كنت هتشوف فرق سما وارض ما بين الصور وبعضها. ده مش معناه ضعف الهاردوير بتاع اوبو في الكاميرات، ولكن ده بيترجم لان المعالج ضعيف فمش قادر يظبط الدنيا ومش قادر يهندل الصور. في نفس الوقت برضه ضعف المعالج اجى على حساب تصوير الفيديو، هنا الموبايل اخره فول اتش دي مفيش 4K، وده عيب كبير جدا. موبايل ب 17000 مش بيصور 4K. الريلمي 15 بيجي بكاميرا اساسيه 50 ميجا بكسل مع او اي اس، كاميرا الترا وايد زاويه واسعه 8 ميجا بكسل، زاويه ثانيه لو احتجتها تلاقيها، كاميرا اماميه 50 ميجا بكسل، وفرق سما وارض بين الصور وبعضها. ريلمي احسن بكتير، ريلمي اعتمادي اكتر، ريلمي صور احسن، شاربنس افضل، دايناميك رينج بيتعامل احسن، كل ده بفضل المعالج الاقوى، بسبب ان اوبو مستخدمين معالج ضعيف، زائد ان انت في ريلمي معاك 4K في الكاميرا الخلفيه والكاميرا الاماميه، فتقدر تعتمد عليه اكتر. بقيه الحاجات التانيه هم بصراحه مش بعاد عن بعض، الاثنين بيجوا ببصمه كويسه موجوده تحت الشاشه. معروف ان مجموعه البي بي كي بتقدم بصمات حلوه، الاثنين فيهم سماعات ستيريو، الاثنين كويسين جدا في الصوت، الاثنين فيهم الان اف سي مايك صنع والعزل الضوضاء بلوتوث 5.4، والاثنين فيهم كل المستشعرات مفيش اي مشكله. النقطه اللي ممكن اوبو يتفوق فيها هي نقطه البطاريه، ان اوبو بيقدم بطاريه 7000 ملي امبير، لا، و7000 ملي امبير بتاخدهم بجد، مش مجرد رقم وخلاص، الموبايل فعلا بيطول جدا، زائد ان انت معاك شحن صاروخ 80 واط في العلبه، وكمان بيدي لك شحن عكسي تشحن موبايل تاني من خلاله عن طريق تايب سي. تايب سي تقدر تشحن عادي ويتعامل كانه باور بانك، لانه البطاريه كبيره، والبطاريه فعلا لو انت عايز موبايل يدوم معاك الموبايل ده يدوم مفيش اي مشكله. ريلمي 15 ال 5 جي بيجي ببطاريه عملاقه برضه 6500 ملي امبير، ولكن سرعه الشحن بعافيه شويه، 45 واط الشحن اللي جاي في العلبه، وما فيهوش شحن عكسي للاسف. ولكن خليني اقول لك ان فرق البطاريه ما بين الاثنين، ما بين ال 7000 وال 6500 ملي امبير مش كتير، بتتكلم مثلا في ساعه ساعتين، مش هتزيد اكتر من كده سكرين اون تايم، فالموضوع مش طفره ومش نقله، فممكن تاخد برضو الريلمي 15 والموبايل بيطول وبيطول عن اليوم بزياده، والبطاريه فيه محترمه. اللي هتفتقده سرعه الشحن فقط وفكره الشحن العكسي. فانت لو جيت بصيت في اخر الفيديو هتلاقي ان الاثنين في التصميم كانوا شبه بعض، ما فيش حد فيهم متفوق على الثاني، الا لو انت هتفضل الشكل. جيت بصيت على الشاشه هتلاقي ان الريلمي 15 افضل في الشاشه في الالوان، افضل كمان في الريفريش ريت، وافضل كمان في حته السطوع. بصيت على المعالج هتلاقي فرق مهول في المعالج، كمان ريلمي بيدي لك تصوير ال 4K
وافضل في تجربه الكاميرات من بابه. بصيت على بقيه الحاجات التانيه متقاربين، اوبو ما تفوقش غير في نقطه البطاريه فقط الى جانب سرعه الشحن، وبرده البطاريه اللي في ريلمي مش هتزعلك تماما. فقول لي انت في اخر الفيديو ايه اللي يخليك تجيب الاوبو اي 6 برو وتدفع 17000 جنيه وانت قدامك الريلمي 15 12 كمان 256 مش 8 رام وهتدفع 18500 جنيه. فانا رايي لو انت بتفضل مجموعه البي كي بتهمك خدمات ما بعد البيع، خليك في الريلمي 15 هو الافضل والاصلح ليه. وبس كده، وكده نكون وصلنا لنهايه الفيديو. ما تنساش لايكك، سبسكرايبك، وتفعل الجرس عشان يوصلك مننا دايما كل جديد. وكالعاده ننتظر فيديو جديد، وسلام.